السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو راح يكون تحدي الشيبس الحامض. طبعا كل واحد 4 أكياس من الشيبس منتظر وحسين. لا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، وانطونا لايك في الفيديو. فهسه بلشوا. 1 2 3 ابدأ. تفضلوا. يلا اكتب بسرعة، ياهو يغلب هو الفايز. طبعا شباب ياهو اللي يخلص قبل هو الفايز. أطلع. ابدأ. والله صعب تسعة وتشيس الثاني. شباب اهم شي الاشتراك بالقناة، لا تنسون. العقاب راح يكون دق 10 سنون. 10 سنون. يا اللي يخسر راح يدق 10 سنون. يلا ما شوف البحراف بشرفهم. جاهز. ما خلصتي. طبعا هذا الثاني منتظر. والله سيون هم راح يخلص. يلا الكيس الثالث. لو ما يفوز معي. خلصت. يلا خلص. هي خلص. بعد بعد. هسه شباب انا خلصت. هسه شباب انا خلصت تمام. ايه بالله انا فوز. بالله خلصت قبلك حسين. وين هسه نظير خسر فراح يدق 20 شنو يابا. 20 10. يلا دق. بلش يا اخوي. بلش بلش يا اخوي. ما عرفت. يلا دق يلا. دق شنو عادي. هو بحث البطن.
شنو باطن؟ لا دقش ناو. شنو هيك؟ دق. يلا دق. بس الدنيا كله. خلاص. هذا العش هاي العش. يلا خلصت. طبعا ما اعرف. حصان شغل ليش ايه عندك؟ ايه. خلاص صحيح. شباب لهنا انتهت حلقتنا لهذا اليوم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. دوسوا لايك للمقطع. يلا شنو مع